مالك؟ وراه عايرتي واحد في 2017، راه عايرتي واحد في 2016، عايرتي واحد شحال. اذا انا راه خصني غوانتانامو. انا شي جماعة شنو نقول لك؟ بلا ما تدخل المغرب، بلا ما تدخل المغرب. Exactly. حاليا بلاش، خاصك ما ننصحكش اخا. وديدي وداروا له اكثر من ديدي، اقسم بالله. ما عرفتش والله الا اكثر من ديدي بالله، ويعرفوا ديدي اش دار. والله الا داروا لي اكثر من ديدي. والله تداروا له اكثر من ديدي. عجبتني الفيديو اللي درتي يا جمال، هضرتي بالواقع باش تعرف شنو كاين. وهذيك راه يلاه غنلونسي باغي نصور فيديو، اش كيطلع لي داك l'annonce في اسبريس. قلت اويلي اليوم خاصهم يطلقوه. انا بقى داير ببالي انه اليوم غيطلق stream كدا هادي صافي ما وقع والو، صافي داكشي داز. كيبان لي السيد قال لك نهار في المحكمة، راه c'est normal اصاحبي، راه كيشوف حياة ديالو كتدمر اصاحبي. لا اله الا الله. دابا اش غيوقع يا جمال في المسطره؟ عندك شوية مع المسطره تينا؟ دراري سمعوني، اسمعوا، راه القانون ما عليه والو، راه سمعوا القضاة ما عليهم والو، تيديروا غير خدمتهم، راه الداعيين الناس اللي كيدعيو، فهمتي؟ انا الهضرة اللي قريت في التعاليق، واحد خونا كتب واحد التعليق طويل قال لك الجمعيات هما اللي جاو عاودوا ديكلاراو، قال لك الاخرين كلشي قدم تنازل، ولكن دوك الجمعيات الشكايات الجداد اللي تزادوا وهما اللي طولوا ليه شوية المسطره. اما الدراري غير باش نكونوا فاهمين، حنا كاملين هنا كنثيقوا في القضاء النزيه ديال بلادنا، كاملين تايقين فيها الاخوان. يعني السبب ديالو باش زادوا على حساب قال لك جاو شي وحدين داروا شكاية عاوتاني، وراه كما قلت لك راه هادشي هو اللي كيخلع. يعني هادشي راه ما بقاتش فيه القضية ديال انه مثلا عاير الامازيغ، non، هادشي راه deep، هادشي راه مغرق بزاف. Par contre ملي كتشوف شي وحدين في اللايفات في تيك توك ستوريات راه كيوصلوا لنا حتى لسيدنا، جبدوا حتى سيدنا وما داروا معاهم والو، راه جبدوا شي حوايج اللي راهم صعاب، اللي شخصيات كاع كبار في الدولة وهادي وما طرا لهم والو. يعني علاش بالضبط الياس المالكي؟ يعني واش باغيين تخلعوا les influenceurs بالياس المالكي؟ يا باغيين ديروا لنا الكمامات بالياس المالكي؟ يا ما فهمتش شو انا وليت نديرها ونكمي ثبي. تفو اصاحبي. طوطو لاح story، طوطو لاح story، شحال عطاوه؟ ما عطاوهش، اجلوا ليه. ناري ناري story، عاود كمل story دهالا بلاتي نكملوها. كملنا سي عاوتاني من الجمعيات ديال الامازيغ. دابا حنا غنبقاو لاصقين في الامازيغ، الامازيغ والياس، هذا هو المشكل. حنا المشكل ديال الامازيغ في البلاد والله تا خو عشراني امازيغ، اقسم بالله تيقول لك بقى فينا الياس، ما قطع عليك والله تا عشراني امازيغ اصاحبي، وقال لك بقى فينا الياس، عرفنا غير كيضحك جمال. هلا امازيغ قالت لهم انا ما انا مناسب معاهم اصاحبي، راجل خوادريه راه شلحه صاحبي، الله يعمر هذا. حليوه انا حليوه، قلت لك هلا حليوه. وعشراننا صاحبي، عشراننا صاحبي، شلوه شوف بقى فينا صاحبي، حنا عارفين عداوي، انا عارفين عداوي هذاك، ولكن راه تا ما نبغيوش شي واحد الحبس. يعني ما فهمتش هادشي كيفاش مشى هكا بالطريقة هادي، كيفاش كان غير قداك تولى قداك. يا مشكل صغير بزاف هذا راه مشكل صغير بزاف. هذا راه مشكل صغير بزاف. كمل بوبين، سمعوا هاد السيدة اش كتقول. شريف الهري حيد لكم الحقوق ديالكم، صوتوا عليه، عطاكم 200 درهم الواحد، وفاش طلع لشي منصب ديالو ما دار لكم حتى شي حاجة. شنو هاد، شنو كاع دار قال هاد الياس؟ شلح كيبقى شلح. شنو بغيتي يولي ريفي، يولي عروبي، شنو بغيتي يولي؟ راه شلح كيبقى شلح، كل كيبقى باصله. حنا غنوقفوا على هادي، ما نوقفوش على السي بن كيران فاش هضر على سواسة اكسوسي في الخطاب ديالو، ما نوقفوش على الناس اللي كيضحكوا. هادشي راه حنا كابرين به. حنا السيد غنوصلوا انهيار عصبي ونبقاو نضغطوا عليه تيمشي يدير شي حاجة في راسو في الحبس باش الله نرتاحوا. ها الامازيغ حنا واعرين ربيناه. شي بغيتو ولا كرهتو. لهجتنا المغربية كلها عامرة تنمر، كلها عامرة تنمر، كلها عامرة معيار، كلها. كنتصرفوا بحال ما عمرنا حنا ما سمعنا الكلام النبي، حنا ما عمرنا ما كنعرفوش شنو هو الهضرة الخايبة ولا السب ولا ما كنعرفوش حنا هادشي، حنا ما كنعرفوش. ولا جينا غير على القضية الامازيغ راه خاصنا واقيلا حنا نعدموا فواسه كاملين. اللي قال لك عدي بالشلح تيجيب الله راجل، ها خصنا نجيبوا واقيلا شكون اختار علينا هذا المثل هذا، واي واحد عاودوا على لسانو نصيفطوه حتى حنا نديروا به شكايات. حنا لهجتنا ما فيهاش التنمر، حنا كابرين في التنمر وكابرين في العنصرية، بغيتي ولا كرهتي. هادشي tellement كبرنا فيه ولينا كنشوفوه عادي، ولا كيخرج في النكات ولينا كنضحكوا به. نجيو حتى لواحد الانسان كيستريمي في 10 ديال السوايع ما شفنا حتى شي حاجة قالها زوينة على الشلوح. شحال ديال les extraits انا دازو من عيني كيكبر بالشلوح وبالامازيغ وبهذا وبهذا وبهذا، داكشي كامل اللي حنا نمسحوه، حنا نلصقوا ليه الشلح كيبقى شلح باش نصيفطوه نغبرو جدبوه. كان بالنسبة لي حلم، انا راه اكثر من حلم، وقول لي شرف ليا، وراه غنجيب ان شاء الله دراري مزيانين من ضمنهم انت، وغنحاولوا باش نشرفوا المغرب، وغنحاولوا باش نشرفوا المغرب، وغنحاولوا باش نشرفوا المغرب. ونقراو الرسالة ديال الكرامة اللي باغيين توصلوا لها غادي تكون سبب في اكبر تفرقه البلاد، وانتم المسؤولين على هذه الكراهية اللي غتولي. زيد. بغيت نسولكم واحد السؤال، حيت عندي المحاميين كيتفرجوا فيا في الانستغرام، واش حنا عندنا الحق حتى حنا نديروا شكايات بهاد الجمعيات؟ حيت حنا ما غاديش نبقاو لاعبين في التنازل، كل ساعة غتخرج لك جمعية من هنا جمعية. نتوما جمعية شحال فيكم ديال الناس؟ انا اول حاجة امازيغيه، نتوما لا تمثلونني، نتوما ما كتمثلونيش. انا ما سينيت على حتى شي ورقة باش نتوما تكونوا جمعية تمشيو ديروا شكاية بسميتي باصلي انا كامازيغيه. donc حنا واش حتى حنا عندنا الحق نديروا شكاية بهاد الجمعيات؟ حنا انا مني وجبد غير متفقه على هاد الشكاية ديالكم ضد الياس المالكي. انا شخصيا وكنتحمل مسؤوليتي كأنا كمواطنه مغربية، عندي passeport وعندي carte d'identité ديالي marocaine. انا ما كنشوف حتى شي كراهيه، ما كنشوف حتى شي حقد بالنسبة للامازيغ. نتوما اللي كتشوفوه، نتوما ما كتمثلونيش، ما ديروش شكاية بسميتي. donc حنا جاوبوني، واش عندنا الحق حتى حنا نديروا شكايات؟ بغيت نعرف نتوما شحال نتوما في هذه الجمعيه، شحال العدد ديالكم؟ راه حيت ما غتكونوش قدنا. غنجمعوا les influenceurs كاملين وغنجمعوا الشكايات كاملين، شحال نقدروا نوصلوا للمليون؟ حيت واحد الثغرة منها غادي نشدكم. الجمعيات ديال الامازيغ الاولين اللي تنازلوا، ياك نتوما جمعيات الامازيغ ها كل وحده كاينه في بلاصة، ياك الاولين بعدا تنازلوا، وانتم جمعيات امازيغيه بيناتكم ما متفقينش. دابا نتوما كامازيغ وكجمعيات بيناتكم ما متفقين، شي باغي يتنازل شي يعني نتوما اصلا ماشي ما عندكمش وحده وباغيين تجمعوا ضد انسان واحد. كنا كانوا الجمعيات كاملين ما متفقينش من الاول ولا متفقين، بعدا نقولوا نتوما بعدا عندكم واحد الوحدة وطنية بيناتكم نتوما كامازيغ، بعدا ترفعوا لكم القبعة، شي متنازل شي ما متنازل، شي داخل من هنا شي خارج من هنا. اتفقوا بعدا بيناتكم، اتفقوا شنو هو الاصل ديالكم، شنو هو ال concept ديال الجمعية ديالكم، شكون كتمثلوا، باش نعرفوا حنا مع من كندويو. عرفتي هاد الهيلاله دابا اللي داروا على الياس المالكي بالرجوله ما يتقلق من حتى شي واحد. الاخوان، هاد الهيلاله اللي دارت الجمعية دابا على الياس المالكي كون درتوها على المشاكل اللي باقا في الحوز، كون دوك الناس كون عايشين دابا بخير. كون هاد الروينه اللي درتو كدا كوستيمات وكذا وكتجري وادي باش تصيفطوا داك الدراري للحبس، كون داك الجهد كامل اللي الجمعيات داروه ومشاو يعاونوا الناس ديال الحوز اللي باقيين متضررين ليومنا هذا، كانوا الناس غادي يكونوا عايشين بخير. هادشي اللي عطا الله، هادشي اللي عطا الله، ما عندنا ما نديرو، هادشي اللي عطا الله. الله يهدينا، الله يهدينا، الله يهدينا. ما ديك اما كان داك الخطا اللي دار مع الامازيغ، وتحياتي لكاع الامازيغ، الخطا اللي دار كانت غير بحال واحد النقطة اللي فيضات الكاس، كانت غير بوابه باش يدخلوا لذاك الولد، فهمتي؟ غير باش تشدوه وكذا. صافي حنا عارفين ان الانسان راه غلط، وكاين في حديث الرسول صلى الله عليه وسلم: كل ابن ادم خطاء وخير الخطائين التوابون. ربي كيغفر كاع الذنوب، حنا لا خصو يمشي للحبس، يغلط في الحبس، فهمتيني؟ اش غتربحوا؟ اش غتربحوا؟ Non، ما عرفتش. وهذا الشيء هذا راه كيخلق الحقد وسط الشباب، الكراهيه، التفرقة بين الشباب المغربي. دابا الدراري ما عارفينش دابا فين غادي بهذا الشيء، هذا الشيء راه غيولي deep بزاف. بغيتو نمشي deep ونقول لكم واحد الحاجة ندم عليها. عرفتي فوقاش تيدار هذا الشيء؟ فاش كتبغي دوز شي signature كبيره، تفوطيو على شي حاجة تسينا، باش حنا ما كنبقاوش بالنا مع داك الشيء، تمشي بالنا مع الياس. So you don't know. صافي خليني ساكت. Donc الدراري يا ربي يسمحوا ليه، هادشي اللي غنقول. واش ما عمركم تسالتوا الاخوان النهار الشدة الاولى ديال الياس علاش حتى شي واحد فينا الاخوان ما خرج هضر؟ OK، كان ضرب يا كان غلط. غلط. Vraiment كنا عرفنا انه غلط، خرج كدا تناقش مع صاحبو ضربو كدا هادي ولا داك الشيء كلشي سكت، راه خطا. حنا باش شفناه شفنا واحد الانسان خرج من واحد المحنة، عاود بيلدا راسو، قاد راسو، قاد ال concept ديالو، طلق stream ولا رجع تيحطم ارقام، غيمثل البلاد في واحد المسابقة كبيرة، مسابقة عالمية. حنا ولينا كنشوفوه كمثال ديال واحد الانسان، فهمتي، راه دوز الحبس وخرج وتقاتل وكذا، يعني راه motiva الدراري، راه واحد ال motivation باش الدراري غادي يشوفوه كل واحد في ال domaine ديالو، يعني غيموتيفيك، يعني شوف السيد فين كان وفين ولا وفين وصل. دابا باش كتشوف ان واحد الانسان بسبب خطا بسيط وكل شيء نزل عليه، كل شيء بدا تيعطيه، كل شيء تيكتب عليه، ومني هو نجح حتى شي واحد ما تسوق ليه. حتى من القناة التلفزيه بلا ما نسميوها هضرات على IShowSpeed احسن streamer وكذا وهادي، وما هضراتش على الياس المالكي احسن streamer في العالم، وهاد القناة راها في البلاد. يعني هادشي راه كيضر في الخاطر، والدراري راه كيشوفوا الارقام ما كتكذبش، الدراري راه كلهم كيتفرجوا، يعني باش كيشوفوا ان واحد من البلاد وحتى شي واحد ما تسوق ليه في البلاد، والخطا الاول الناس اللي في البلاد نزلوا عليه، راه هادشي راه كيخلع، كيخلي الدراري كيخليهم انهم يفكروا انه خاصني نخوي البلاد، خاصني نخوي، خاصني نهرب، ما كايناش شي حاجة سميتها الانتماء. راه هادشي اللي قلت لكم الاخوان، بهذا الشيء اللي درتوه وهاد الحملة المسعوره اللي درتوها على هذا الولد هذا، راه غتبداو تخلقوا نوع من الكراهية والحقد والخوف لدى الشباب المغربي، وبالاخص الدراري اللي كيتفرجوا فيه. راه كاين دراري صغار، شباب، بنات، كلشي كيتفرج فيه، يعني يقول لك شوف خونا وما عقلوش عليه.